المقياس الاشعاعي الجزء الثاني عشر، مشاكل مقياس الكربون المشع. ايه المشاكل بتاعته؟ ده فهمنا القاعدة والخلفية والتاريخ بتاعه. أرجو الرجوع لملف المقياس الإشعاعي وعمر الصخور اللي اتكلمت عليها كتير، وبها 10 مشاكل تدمر المقياس الإشعاعي من أساسه. ويمكن كررتها أكتر من مرة، والناس اللي حضرت معانا تكون فاكرة هذا الأمر. باختصار شديد، ما ينطبق منها على الكربون المشع، يعني نفس المشاكل اللي بيتعرض عليها المقياس الإشعاعي زي اليورانيوم رصاص وزي البوتاسيوم أرجون وغيره والروبيديوم سترانشيوم، برضه هي نفس المشاكل اللي بيتعرض إليها الكربون المشع كمقياس إشعاعي، اللي تجعل أي إنسان باحث علمي مدقق أو حتى بيحب يقرأ في الحاجات العلمية يرفض المقياس الإشعاعي بالكامل ويعرف إن هو لا يعتد به. لكن هم ما عندهمش حل تاني، فلن يتنازلوا عنه إلا لو لقوا حل بديل يثبت لهم التطور، علشان هم مش هيتنازلوا عنه. أول مشكلة من ال10 مشاكل اللي قلناها، بس بتكلم باختصار، افتراض إن العينة نظام مغلق closed system. مفيش عينة بيولوجية في نظام مغلق. لما بتاخد عينة وبتحطها في المعمل لازم بتعزلها وبتحافظ عليها علشان تكون متأكد من نقاوتها لو هتقيسها كمان شوية. طبعا هي في الطبيعة عمرها ما كانت معزولة ولا محطوطة في أنبوبة رصاص ولا في سائل نيتروجين ولا غيره، دي في الطبيعة. فلا يوجد عينة في الطبيعة نظام مغلق عشان تقدر تعتمد عليها وتقول ده حددنا عمرها بدقة. دي من البداية ABC خطأ. زي ما ضربت من مثال قبل كده على الموضوع ده، بتدعي ان شويه رمله دول ساعه رمليه في انبوبه ازاز. لا، دي مش ساعه رمليه في انبوبه ازاز، دي شويه رمله في ريح. الافتراض الثاني انك تفترض ان النظام من البدايه لا يحتوي على اي من العناصر النهائيه، يعني في المعنى ان الكربون المشع بتفترض ان نسبته في البدايه هو يساوي نفس النسبه بتاعته اللي موجوده في الطبيعه حاليا، وده خطا، وهنعرف ازاي خطا. 3. بتفترض ان معدل تحلل الكربون المشع ثابت، يعني نص العمر 5730 ده لا يتغير. دراسات كتيره ابتدت تثبت ان هو متغير، واتكلمت على العناصر المشعه وايضا هندرسه في الكربون المشع. 4. افتراض عدم تغيير الضغط، لان زياده الضغط يؤثر على سرعه التحلل، خاصه الكربون المشع لو زودت الضغط يتحلل اسرع، وخاصه بالضغط الرأسي او بالاحتكاك، ويجعل معدل تحلله يختلف ويجعل المقياس لا يعتد به. 5. افتراض ثبات الحرارة، لأن زيادة الحرارة يجعل سرعة تحلله أكتر. تخيل معايا عناصر مشعة في منطقة بيعتبروها منطقة معتدلة الحرارة وفجأة ينفجر جنبها بركان أو على مقربة منها ويرفع درجة حرارة الوسط، يجعل المقياس الإشعاعي للصخور هذه المنطقة لا يعتد به. 6. الطاقة اللي بتأتي من مصادر مختلفة وبخاصة الفضاء زي الأشعة الكونية والنيوترونات وغيرها، اللي بازدياد تصادمها بتخلي تركيزه يزيد بدل ما يتحلل. 7. الطاقة المغناطيسية والمجال المغناطيسي اللي ليه تأثير على ذرات العناصر المشعة. بتغير المجال المغناطيسي يتغير معدل تحلل العناصر المشعة. واحنا عرفنا ودرسنا كويس ان المagnetic فيلد بتاع الارض بيتناقص، يعني معدل تكوين الكربون المشع حاليا اعلى، يعني زمان الكربون المشع كان اقل من الان، لكن ده ما بيحطوش في الاعتبار. 8. اي مواد كيميائيه تكون على مقربه من المواد اللي فيها كربون مشع او الميه اللي بتحمل بعض العناصر المختلفه الكيميائيه اللي ممكن تتفاعل مع الكربون اللي يبقى فيه ذرات كربون مشع، تخلي معدل التحلل يختلف، لان هي ممكن تسحب كربون مشع وتعطي نتائج خطأ. 9. ايضا اصطياد البروتون اللي هو البروتون كابشر تغير المقياس تماما وتخليه يدي نتائج خطأ. 10. افتراض ان هي متعايره، وهم نعتبر ان هم معايروها خلاص بموضوع مقابر الفراعنه، وده اصلا خطأ. بالاضافه لل10 الاساسيين اللي اتكلمنا عن ال10 دول ثابتين في كل المقاييس المشعه بما فيها اليورانيوم والروبيديوم سترانشيوم ومقياس البوتاسيوم أرجون وغيره. أيضا
دول يخضعوا في الكربون المشع، ولكن الكربون المشع كمان ليه مشاكله الخاصة بيه زي كل مقياس من المقاييس اللي فاتت اللي درسناها وعرفنا ان فيها مقاييسها مشاكلها الخاصة بيها. طب ايه مشاكل الكربون المشع بالاضافة للعشرة اللي فاتوا؟ ورغم ان العشرة اللي فاتوا دول كافيين تماما يهدوه ويجعلوه مقياس علمي لا يعتد به، لكن في شوية مشاكل كمان زيادة. جدير بالذكر ان تقدير الاعمار بالكربون 14 او غيره من العناصر المشعة ما بيديش نتائج دقيقة من العينات بعد سنة 1940. ليه؟ بعد النشاط النووي، بعد اكتشاف القنابل النووية والتجارب النووية اللي عملوها في أماكن كتيرة والمفاعلات النووية والتصرفات النووية والمصايب دي كلها، وتشيرنوبل وناجازاكي وي والحاجات دي كلها وهيروشيما والحاجات دي كلها، دخل نسبة الكربون المشع تولع تزداد جدا، وخلى نسبته في الطبيعة ترتفع جدا عن المعتاد. وأنا أصلا بدأت أستخدم الكربون المشع كمقياس وأحلله وأشوفه قد إيه والكلام ده كله بعد سنة 1940. معايا؟ التجارب دي كلها النووية عملت اختلال ما بين الكربون 12 والكربون 14 في الغلاف الجوي اللي اعتمدنا عليه بعد كده في حساب عمر العينة. أصبحت العينة ممكن تديني بكل سهولة أعمار أضعاف اللي يجب أن تديهوني. ليه؟ بكل بساطة أنا اتولدت بعد سنة 1940 بكتير قوي، وحضراتكم أعتقد معظمكم جسمنا حاليا في نسبة الكربون المشع اللي هو ذرة لواحد إلى تريليون ذرة كربون عادي. دي النسبة اللي موجودة في جسمنا، ماشي. لكن مين قال إن أجدادي اللي كانوا عايشين قبل سنة 1940 كان عندهم في جسمهم نفس النسبة؟ ما كانش في أيامهم التجارب النووية دي اللي زودت نسبته جدا. فإزاي تجيب عظمة جدي اللي هو من 5000 سنة اللي ما كانش عنده تجارب نووية وتقول أنا في جسمي حاليا في 1000 ذرة كربون مشع، والجسم هو في حاليا أدوبك 100 أو 125 ذرة كربون مشع، تقول لي ده هو عمره 20000 سنة. لا، هو عمره مش 20000 سنة، هو عمره من 5000 سنة، بس هو تعرض لكربون مشع أدوبك 250، مش زي أنا تعرضت لكربون مشع 1000. مختلفين تماما عن بعض. فما ينفعش الملحدين يجيبوا لكم عظمة جمجمة ويقولوا لكم الجمجمة دي لواحد من 30000 سنة. لا، هو مش من 30000 سنة، هو من 5000 سنة، بس اتعرض لطن أو 1 على 16 من اللي أنا تعرضت له للكربون المشع. ده عامل من ضمن العوامل المهمة جدا اللي لازم تكون فاهمينها. الكربون المشع في أجسامنا حاليا في النباتات والحيوانات والغلاف الجوي والإنسان والمية تركيزه أضعاف ما قبل ذلك بسبب النشاط النووي. فاستخدام النسبة الحالية كنسبة معايرة للعينات ده أصلا خطأ تماما. وياما ناس كتير وعلماء كتير اتكلموا في هذا الأمر ولم يسمع كلامهم. النقطة دي مهمة. مرة تانية لما يجيب عينة ويقول لك إن بيها 8 كربون مشع، ويجيب عينة حالية فيها 1000 كربون مشع، ويفترض إن العينة القديمة بدأت 1000 ووصلت 8، فيقول لك إن دي عمرها 40000 سنة. ده خطأ. هي ممكن تكون بدايتها مش 1000، هي ممكن تكون بدايتها 16 بس كربون مشع، وبقت 8 بعد 4000 وشوية سنة. معايا؟ النقطة دي لأنها دي غاية في الأهمية ودي مهمة جدا. وصلت؟ لو حد عايزني أشرح له النقطة دي مرة تانية يكتب لي 5 وأشرح له، لو وصلت يكتب لي 7، لأن دي واحدة من النقاط الأساسية في الموضوع اللي بنتكلم عليه. جميل، الناس كتبت لي 7. طيب نشكر ربنا.
طيب هل في دراسة على اختلاف النشاط النووي غير تركيز الكربون المشع ولا أنا بقول كلام فاضي؟ في دراسات اتكلمت على تركيز الكربون المشع ما قبل سنة 1940 وما بعده. الكربون المشع ده نسبة التركيز بتاعته لما كانوا بيقيسوها في بعض عينات الأشجار من قبل 1940 المحفوظة. بعد كده بعد الأنشطة النووية وصل تركيز الكربون المشع في بعض العينات سنة 1900 ما بين 1963 و 65 لهذا المستوى. بعد كده ابتدى يتناقص مرة تانية ومرة يزيد ويقل وهكذا. يعني التركيز مش ثابت، ده بيتغير جدا، ممكن يوصل ل 100 ضعف وممكن يوصل ل 1000 ضعف بسبب النشاط النووي. القمة بتاعته كانت سنة 1963 وهي أعلى وقت كانوا بيعملوا تجارب عشان إثبات كلام داروين بعد العيد المئوي لداروين أو بعيد المئوي من نظرية داروين، وخاصة بعد التجارب بتاعت القنابل اللي هي بيسموها الثيرمونيوكلير اللي هي بتنتج نيوترونات كتيرة قوي تحول بكل سهولة النيتروجين في الغلاف الجوي النيتروجين 14 لكربون 14. دي الدراسات دي قدمتها انستيتيوت يعني بعض المراكز البحثية في جامعة هيلدربرج. قدام حضراتكم النتائج اللي قدموها بعد قياسات كتيرة قوي. طب يعني لما نسأل هل عندكم دليل ان تركيز الكربون المشع هو نفس تركيز الكربون المشع الحالي؟ لا، ما عندهمش دليل. لكن احنا في المقابل لما نقول ده مقياس خطأ، هل عندنا دليل ان تركيز الكربون المشع يختلف عن تركيزه الحالي؟ اهي بنقدم ادلة عليها. وهذا يعني ان ما اقدرش استخدمه كمقياس، ما اقدرش اقول انا في جسمي حاليا 1000 وجسمي لقيتها تركيز الكربون المشع في الجمجمه بتاعتي دلوقتي 1000، تركيز الكربون المشع في الجمجمه لقيتها 8 فاقول عليها دي من 40000 سنه. لا، مش 40000 سنه ولا حاجه. تركيز الكربون المشع فيها 8 لان يمكن تكون اتعرضت ادبك ل 16 كربون مشع بعد 4000 وشويه سنه بقت 8 عادي. افتكروا النقطة دي كويسة قوي، واللي عايز يبحث ويتأكد منها براحته. ابحثوا على قد ما تقدروا وافترضوا ان انا بقول لكم كلام خطأ، اتأكدوا بنفسكم. اللي عايز يراجع. ايضا الاشكالية اللي هو حتى مش ثابت عشان احط معامل اقدر اعمل بيه هذا الامر. يعني المناطق اللي جنب المفاعلات النووية بيبقى نسبته اعلى، المناطق البعيدة عن المفاعلات النووية بيبقى نسبته اقل، ولكن ما اعرفش بنسبة قد ايه. فنتأكد ان القنابل والمفاعلات النووية والتجارب النووية والتسربات النووية افسدت تماما مقياس الكربون المشع من قبل ما يخترع. الفرضية الثانية، افتراض ان نفس كمية الكربون المشع في الغلاف الجوي في الحاضر تساوي الماضي، ده خطأ. بالاضافة للتجارب النووية ايضا في طبقات الجو العليا تشبع الغلاف الجوي بالكربون المشع لم يصل إليه بعد. ولو تفتكروا ده كان دليل مهم جدا على قصر عمر الأرض والغلاف الجوي، بما يؤكد أن الأرض ما تعداش عمرها بضعة آلاف من السنين. الكربون المشع اللي بينتج من أشعة الشمس وبيتكرر بنص عمر 5730 سنة. بيتكون وبيتكسر بيتكون وبيتكسر، بعد مرحلة معينة هيوصل لمرحلة الاتزان الاستابيليتي، اللي بيتكون قد اللي بيتكسر. زي ما شبهتها لحضراتكم لو تفتكروا بالبرميل بعبيه ميه وفي شويه خرم على طول سطح البرميل بتفضل تطلع منه الميه لغايه ما بوصل لمستوى معين، كميه الميه اللي بعبيها في البرميل بتساوي كميه الميه اللي بتخرج من الخروم الكتيره اللي وصل لها، فيبتدي يوصل لمرحله الثبات. لما حسبوها بالمعادلات الرياضيه الكربون المشع اللي بيتكون والكربون المشع اللي بيتكسر يوصل لمرحله الثبات قد ايه؟ اللي بيتكون قد اللي يتكسر في 30000 سنه. كويس. طيب الغلاف الجوي حسب كلام مؤيد التطور عمره قد ايه؟ اكتر من 3 مليار سنه، يعني يكون وصل للتشبع من زمان قوي وخلصنا في طبقات الجو العليا. لكن الغلاف الجوي اكتشفنا ان هو ما تشبعش بالكربون المشع بعد، ومعدل تكوينه اعلى من معدل تكسره، وبنسبة عالية بتتعدى من 28 ل 37%. يعني احنا بنتكلم على غلاف الجوي عمره اقل من 8000 سنة بمقياس الكربون المشع.
لأن لو كان عمره أكتر من 8000 سنة كان يثبت إن النمو بتاع الكربون المشع أقل، ولو كان عمر الغلاف الجوي 30,000 سنة فما فوق يكون الكربون المشع وصل لمرحلة الثبات. إذا الغلاف الجوي أنا عندي دليل على قصره، لكن ده ليه فائدة تانية أو حاجة مهمة قوي. أنا حاليا الشمس والأشعة الكوزميك ريز بتكون كربون مشع أكتر، لأن نسبة اللي بيتكون أكتر من نسبة اللي بيتكسر، ده حتى من الشمس مش من المفاعلات النووية. أيضا ده يؤكد إن النباتات في الماضي والحيوانات والإنسان في الماضي من 5000 سنة وشوية أو أقل أو أكتر كان بيخزن ربع أو طن أو 1/16 من اللي أنا باخده. يعني لما الاقي كربون مشع في جمجمة برضه والاقيه 1/16 من التركيز اللي موجود في جسمي حاليا في جمجمتي حاليا، ده مش معناه ان هو عدى عليه 20,000 سنة، لا، ولا عدى عليه 20,000 سنة ولا حاجة. ده كل الموضوع ان هو كان بيتعرض لربع او طن اللي انا بتعرض له الان. معايا نفس المبدأ. فالأنشطة ده بالإضافة للأنشطة المختلفة، لو اتكلمنا كمان على الكربون المشع في الغلاف الجوي في الطبقات العليا برضه يؤكد لي قصر عمر الغلاف الجوي، ويؤكد لي إن الكائنات زمان كانت بتتعرض لكمية من الكربون المشع أقل بكتير جدا مما أتعرض إليه الآن. هل في دراسة عن الموضوع ده؟ في دراسات، ده بالإضافة للدراسات بتاعة التفاعلات النووية من بعد سنة 1940 في دراسات على ما يسمى بالفقاعات الهوائية في الصمغيات. الأشجار القديمة بيبقى ليها بتطلع المواد الصمغية أثناء تدحرجها بتحدث بعض الفقاعات الهوائية. لو لقيت حتة صمغ على شجرة دلوقتي بتلاقوا دايما فيها هواء، دايما فيها فقاعة هوائية معزولة جوه الصمغ. كويس؟ بيفتحوا الفقاعات دي ويدرسوا تحليل الهواء اللي جواها وتركيزه قد ايه والكلام ده كله، وبيكتشفوا دي فيها اكتشافات. الدراسات دي ضخمه قوي، بيلاقوا نسبه تركيز الاكسجين اعلى من الحالي وحاجات كتيره في الموضوع ده. هذه دراسات بتتكلم على هذا الامر كدليل. كربون المشع زمان في الماضي كان بيتكون اقل بكتير من الحالي. ده ايضا راجع لمقياس الكربون المشع لا يعتد به، بالاضافه لكل اللي قلته قبل كده. بس مش بس ده، لسه فيه ما هو اكتر. افتراض ان الكربون او ثاني اكسيد الكربون في المحيطات نفس النسبة، وده كمية ضخمة جدا، ان نسبته لم تتغير طول الزمان، فافتراضية خطأ. لأنه يحتاج ان مياه المحيطات لا يتغير لا حجمها ولا درجة حرارتها. ليه؟ ثاني اكسيد الكربون الناس عارفة بيدوب في المية أنهو المية البارد أكتر، فنسبة ذوبان ثاني أكسيد الكربون في الماء البارد أكتر، زي المياه اللي هي الصودا والكولا والحاجات اللي زي دي. لكن بيقل في التلج. لو جبت كولا سخنة وفتحها بيكون الكربون ثاني أكسيد الكربون اللي فيها معظمه طاهر. لو كانت باردة بيبقى نسبته أعلى فيها. لو جمدتها بيطير معظمه. ده بالإضافة مش هدخل بقى للمعادن الدائبة فيه واختلاف تركيز المعادن، والقصة دي قصتها قصة، لكن ما علينا. أنا عندي مياه المحيطات والبحار بتقل درجة حرارتها والمحتوى الحراري اللي فيها تدريجيا. ده يغير مستوى الكربون المشع اللي موجود في ثاني أكسيد الكربون، لأنه بيخلي المحيطات تمتص أو تطلق كمية أنا مش عارفها قد إيه. النسبة دي بتؤثر على تغير نسبة الكربون المشع في الغلاف الجوي بنسبة ضخمة. دي مش موضوعة في الحسبان أيضا في المعادلات خالص. معايا؟ مش هدخل فيها كمان عاملين زي ما قلت، عامل بعد ذوبان المعادن فيها، زي ما جبت كولة ازازة كولا ودوبت فيها شوية ملح صغير أو شوية سكر، هيحصل إيه في ثاني أكسيد الكربون اللي فيها؟
هيهرب. وعرفنا ان تركيز المعادن والاملاح والعناصر بيزيد في مياه المحيطات مش بيقل، ودي نقطة مهمة جدا تفتكروها. ايضا مش هتكلم على موضوع الطوفان، لما الطوفان نفسه لوحده والمية توصل ان هي تغطي الجبال والارض دي كلها، ده هيعمل ايه في امتصاص الكربون؟ الحاجة الرابعة، افتراض ان الاشعة الكونية في الماضي تساوي الاشعة الكونية في الحاضر، ده لا يمكن قياسه ولا التأكد منه. واختلاف الاشعة الكونية في الماضي يجعل معدل تكوين النيوترون اللي يكون الكربون المشع يختلف عن معدل تكوينه في الحاضر. أنا مش بتكلم على حرارة الشمس، أنا بتكلم على نشاط الإشعاع للشمس، الانفجارات الشمسية، مش حرارة الشمس، مختلفين عن بعض شوية صغيرة. أنا بتكلم على السولار ويند. لو النشاط الإشعاعي للشمس في الماضي أكتر أو أقل، ده يخلي معدل تكوين الكربون المشع وتركيزه في الماضي مختلف عن الحالي. يعني لو الأنشطة الشمسية والبقعة الشمسية في الماضي أقل بكتير من الحالي، معناه إنه الكربون المشع معدل تكوينه في الماضي ومعدل تركيزه في الماضي أقل بكتير، ده كعامل لوحده. هل تمت دراسات على الموضوع ده؟ في دراسات كتيرة للتاريخ الشمسي والنشاط الشمسي، ورصدوا ما بين 1420 ل 1720، ولقيوا ان الانفجارات الشمسية معدلها اقل بكتير جدا جدا بما نشوفه هذه الايام. فالانفجارات الشمسية في الماضي كانت نادرة جدا. ايضا دراسة اخرى عن تاريخ تركيز الكربون المشع واختلافه بناء على النشاط الشمسي في الألفية الماضية، دي عملها ستيفنر، والدراسة دي اتعملت من ما بين 1993 ل 1997، ووضحت الاختلاف الشديد في الكربون المشع وتركيزه بناء على النشاط الشمسي في 1000 سنة مضت. كل ده يوضح ان الكربون المشع مش نفس التركيز، عشان ناخده بفرضية انه زي ما التركيز الحالي زي تركيزه الماضي، زي ما انا بموت حاليا وتركيزي مثلا 1000 كربون مشع، يبقى برضه في الماضي كانوا بيموتوا بتركيز 1000 كربون مشع. لا، ده مش صحيح. كل دي أدلة علمية ضد هذا الأمور. هل عندهم دليل واحد في المقابل، دليل علمي ان تركيزه في الماضي كان نفس التركيز؟ لا، لا يوجد. خامسا، افتراض ان السمك الغلافي الجوي وبخاصة طبقة الأوزون، وطبعا كل الناس عارفة مشاكل طبقة الأوزون الحالية، افتراض ان تركيزه في الماضي وسمكه في الماضي يساوي سمكه في الحاضر، ده خطأ، وده لا يمكن قياسه. رغم ان اختلاف صغير قوي في سمك طبقة الأوزون بيأثر قوي ويخلي معدل تكوين الكربون المشع يختلف جدا. اعتقد كتير من الابحاث والمجلات والبرامج بتتكلم دلوقتي على مشاكل تآكل طبقة الأوزون. يعني حاليا بيتكون بسبب تآكل الأوزون اللي يسمح اكتر باختراق الأشعة الكونية، يتكون نيوترون اضعاف، مئات الاضعاف ان لم يكن الاف الاضعاف اللي كان بيتكون في الماضي. يعني ما اقدرش استخدمه كمقياس. سابعا، افتراض المجال المغناطيسي للأرض، ده اتكلمت عليه في ال10 نقاط الماضية، ولكن زي ما قلت المجال المغناطيسي للأرض بيتناقص بمعدل 1400 سنة، بعمر نص 1400 سنة. والمجال المغناطيسي ده اللي بيحمينا من الأشعة الكونية. فاكرين لما اتكلمت على الإيرث ماجنتيك فيلد ديكي؟ ولأي حد عايز يدور على الموضوع ده ويتأكد بنفسه براحته يشوفه، اللي بيتناقص بمعدل عمر نص 1400 سنة. يعني في الماضي المجال المغناطيسي كان الضعف، يعني من 1400 سنة مضت المجال المغناطيسي للأرض كان أعلى الضعف، ومن 2800 كان أعلى من كده. لكن المجال المغناطيسي ده ليه طاقة، الطاقة دي تخلي الحياة على الأرض مناسبة وأدفأ من الآن من 6000 سنة فاتت و7000 سنة. لكن يوصل المحتوى الحراري لو أكتر من 8000 سنة تكون طاقة الأرض مرتفعة، أو طاقة المجال المغناطيسي مرتفعة، ما تخليش ينفع للحياة، لأن الحرارة هتكون ساعتها أكتر من 55 و60 درجة مئوية. ده الناس يؤكد أولا أن الحياة على الأرض مستحيل تكون بدأت من
قبل 8000 سنة بدليل علمي مقاس واضح. والحاجة التانية بالنسبة للكربون المشع في الموضوع بتاعنا دلوقتي، المجال المغناطيسي يمنع وصول الرياح الشمسية للغلاف الجوي، وهو ده اللي كان بيحمل أوزون أكتر زمان. يعني المجال المغناطيسي الأقوى في الماضي يخلي معدل تكوين الكربون المشع أقل بكتير جدا في الماضي. إذا إزاي بفترض إن الماضي تركيز الكربون المشع في الكائنات هو نفس تركيز الحالي، ومع كل الاختلافات دي اللي أنا بدرسها؟ شكرا أستاذ كورتز، ربنا يبارك حضرتك. حزام فان ألن اللي أنا اتكلمت عليه في المقياس الاشعاعي لو تفتكروا حضراتكم، واللي ده ما عندناش عنه أي فكرة كافية، ولا نعرف كان سمكه قد إيه في الماضي، ولا نشاطه قد إيه، ولا هل طبقه أم أكتر، ولا الموضوعات دي كلها. سابعا، افتراض معدل التحلل ثابت، يعني بحتاج ثبات الضغط والرطوبة والحرارة. كل ده لا يمكن إثباته ولا يمكن قياسه، بل الثلاث عوامل دول أي تغيير بسيط فيهم يجعل مقياس الكربون المشع لا يعتد به، لأنه بيتأثر بالثلاث عوامل دول. على فكرة بيحاولوا يفصلوا فيهم، ولكن برضه ثبت إن هو يتأثر بالثلاث عوامل دول. يعني لو كان في الماضي درجة الحرارة أعلى قليلا، ده يخلي معدل تحلله أعلى. لو كان الضغط أعلى، ده يخلي معدل تحلله أعلى. لو كان بيتعرض لنسبة رطوبة أعلى، ده يخلي معدل تحلله أعلى. ثلاثة دول عامل واحد حصل في الماضي بيحاولوا ينكروا مؤيده التطور هو الطوفان، يخلي مقياس الكربون المشع لا يعتد به. ثامنا، عدم الحذف من الكربون المشع. يعني بفترض ان العينة مفيش حاجة شالت منها كربون مشع طول الزمان ده كلها. تاسعا، عدم إضافة مواد مشعة بعد موت الكائن. عاشرا، الفرضية الأساسية اللي قلت لحضراتكم فيه إن أنا بفترض إن عمر النص بتاعه 5730، رغم إن هم عندهم دلوقتي 2 مش 1، وبعضهم عنده أكتر من 2. زي ما قلت لحضراتكم، تحديد عمر النص اقتناع شخصي لليبي إن الحضارة المصرية عمرها قديم، ومقبرة زوسر عمرها 2800 سنة، واستخدم منها خشب عشان يحدد مقياس الكربون المشع. اكتشاف ان الكلام ده خطأ يوضح ان كلام ليبي والمعادلة بتاعته من استخدام مقياس الكربون المشع كله بالاخر خطأ. الكلام ده نلاقيه في كتاب قدام حضراتكم بيشرح هذا الامر بالتفصيل، وبيوضح ان الكربون المشع في الحضارة المصرية ما هو اقدم من 1600 قبل الميلاد خطأ. هذا المرجع قدام حضراتكم اهو اللي يحب يراجعه. الفرضية أو المشكلة 11، افتراض إن نسبة النيتروجين ما اتغيرتش. ما هو الكربون بيتحول لنيتروجين، والنيتروجين بيتحول لكربون مشع بالأشعة الكونية لما بتطلع نيوترون. لو نسبة النيتروجين أقل يتحول كربون أقل، كربون 14 أقل. طب أنا ما أعرفش نسبة النيتروجين كانت في الماضي هل هي نفس النسبة الحالية ولا لأ. المشكلة 12، عدم إزالة الكربون المشع من العينة. ده ما أعرفش أثبته. أنا أعرف إن مياه المطر وخاصة النقية ممكن تشيل الكربون المشع وتجعل نسبته أقل. بناء على كل اللي أنا قلته، مقياس العناصر المشعة منها الكربون المشع اللي بتكلم عليه النهاردة لا يمكن الاعتماد عليه. مقياس لا يعتد به لعدم دقته. مع كل التغيرات دي كلها اللي كل ما ندرس متغير ونلاقيه صحيح فعلا الماضي كان مختلف عن الآن، وبعد ده افترض ان الكربون المشع ثابت، ده خطأ. وبالطبع كل مؤيد التطور بيتجاهل العامل الكوني المهم جدا هو الطوفان. ان ارتفاع المية وصلت لأعلى من الجبال، وتخيل الضغط اللي بيبقى على البوصة المربعة يكون قد ايه؟ عالي جدا، ينتج معدل تحلل الكربون المشع مختلف تماما. ايضا حفرية موجودة في مكان جاف تختلف عن حفرية موجودة تحت المية دي كلها.
تغير سطح حرارة الأرض قبل الطوفان وبعده. كل ده يوضح إن الكربون المشع لما أقيسه في عينة ويطلع لي 30,000 ولا 40,000 ولا 50,000 ده مقياس لا يعتد بيه لأنه مش علمي. في دراسات كتيرة قاموا بيها علماء كتير على الكربون المشع، لو حسبنا فيه كتير من المتغيرات اللي فاتت قالوا ممكن يوصل للتغير بمعامل 10. يعني لو لقيت عينة 50,000 سنة هي في الحقيقة ممكن يكون بمعامل 10، يعني هي ممكن تكون عمرها من 5000 إلى 50,000 سنة. يعني العينة 5000 سنة ممكن تديني بكل سهولة 50,000 سنة. المقياس ده رغم ان هو مخترعين مؤيد التطور ومتمسكين بيه ولكن بيسبب لهم مشاكل. افتكروا الكلام اللي انا هقوله لكم كمان شوية، لكن اللي بقوله دلوقتي افتكروه كمان شوية. 50% باعترافهم من نتائج تحليل الكربون المشع بتترفض، وهنعرف كمان شوية ان هو مش 50 ده اكتر من كده بكتير، لان اللي بيقول الكلام ده واحد من علماء التطور بيقول بنفسه ان هم بيضطروا يرفضوا 50% من نتائج الكربون المشع، بيرفضوها، بيرموها في الزبالة. ليه؟ لانها بتخالف فرضية الاعمال للتطور. تخيلوا اوبدن بيقول الكلام ده، ادي نص كلام قدام حضراتكم. 50% من عينات الكربون المشع لما بتتقاس بتترفض. ادي المرجع قدام حضراتكم. الحقيقة هو مش 50%، الحقيقة أكتر من كده بكتير. أي عينة بيلاقوها فيها كربون مشع والمفروض عمرها أقدم من 50 أو 60,000 سنة بيرفضوها. ده برضه مش كلامي، ده باعتراف من علماء التطور. ادي النص قدام حضراتكم اللي يحب يرجع له، وادي مرجع تاني وادي تالت بيتكلم على نفس الكلام. كل ده وبيستخدموا الكربون المشع كما لو كان معدل ثابت حقيقي دقيق يعتد به ولا يقبل النقاش. في عامل آخر فوق كل الكلام ده كله أضيفه بس في النهاية. في حاجة قال عنها الكتاب المقدس وهو طبقة الجلد. طبقة الجلد حسب ما بنفهم من الكتاب المقدس وحسب ما بنلاقي بعض الحاجات حاليا في الطبيعة تشرح هذا الأمر شوية، وهجيلها بعدين في القسم ال13. الجلد ده كان يحمي الأرض من الأشعة الفوق بنفسجية والكوزميك ويفز والحاجات اللي زي دي كلها. ده يخلي أصلا مفيش كربون مشع، جاي حاجة لا تذكر ما قبل الطوفان، لأن الأشعة فوق بنفسجية لا تعبر، تكون الكربون المشع قليل جدا. فلما الاقي نسبته قليلة جدا في عينة، ده مش معناها ان هي من 40 و50 ألف سنة، ده معناها ان هي من قبل الطوفان، من ظروف ما قبل الطوفان. كل ده يؤكد خطأ فرضية المقياس الاشعاعي كمقياس لعمر الحفريات القديمة اللي دايما يستشهدوا بيه لما يتكلموا مع حضراتكم ومع أولادكم، لأن هم غالبا مش هيتكلموا معاكم، هم بيتكلموا مع أولادكم، هم اللي يهمهم أولادكم. هو ده الجيل اللي بيتعرض لضرب النار حاليا، يعني figuratively speaking، الهجوم العلمي بهذه الطريقة اللي بيخدعوا بالكلام ده.